السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين اخوات؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. شحال هذه ما لحت فيديو في اليوتيوب، يلا دابا ان شاء الله عوال رجع. اليوم ان شاء الله غنحاول نصور لكم بعض الموديلات اللي كاينين في المحل. بدات لكم الاخت بهذا الموديل، هو نيت اللي لابسه، مخدوم بكريب روزا. هذا الموديل الثاني مخدوم بكريب كوريا، تيجي فيه pliات هكا على مستوى الصدر وصدفه في الكميمات. بالنسبة للحجابات راه حنا دايرين زعما تنسيقات على حساب الاخوات المحجبات، وكذلك دابا ان شاء الله نحاول ندير لكم فيديو بالنسبة للعبايه مع النقابات كذلك. كيف كتشوفوا هذا الموديل كيجي زوين في اللبسه، زعما تيكون مطلوب بالنسبة للبنيتات. هذا الموديل مخدوم بكريب برادا، الكم ديالو كيجي عريض و double cloche كيف كتشوفوا راه عريض من التحت. وبالنسبة للحجابات، حجابات ماليزيه فيها متر ونص على متر ونص، يعني كيجي حجاب مربع. هذا الموديل حتى هو مخدوم بكريب برادا عفوا، فيه صديفات هادوك غير ديكور ما كيتحلوش. الكم حتى هو تيجي على هذا الشكل، حتى هو فيه صديفه باش هكا تيسهل عملية الوضوء. بالنسبة للمحل متواجد في بوسكوره بالضبط في فيكتوريا، اللي بغات تجي عندي مرحبا نصيفط لها localisation. بالنسبة للتوصيله كندير التوصيل لجميع المدن. هذا الموديل مخدوم بريحانه، فيه صديفات كيتحلوا. بالنسبة لهذا الموديل حتى هو مخدوم بريحانه، فيه وريدات الكمام مطروزين بهذوك الوريدات، والعبايه بطبيعة الحال كتجي كلوش، كتجي واسعة. هذا هو اللي قلت لكم الصديفات، هنا غادي تبين لكم الصديفات كيف شو راه كيتحلوا. كتكون القطعة V وفيها les fronces. بالنسبة لهذا الموديل حتى هو راه كيجي زوين في اللبسه، كيجيو فيه الصديفات على داك الشكل. هذا راه كرونه، للاسف ما بانش اللون مزيان، كرونه فاتح. بالنسبة لهنا حاولت نصور لكم بعض الاشكال في الحجاب الماليزي. بالنسبة لهاد الحجابات راه تيكونوا يعني وافيين وسادرين، وفي نفس الوقت فيهم زويويقات زوينين كيف كتشوفوا. راه كاين يعني ان شاء الله نحاول ندير فيديو خاص بالحجابات.